السلام عليكم. عمر الرايب ولا يولي حليب، وعمر المغربي ولا يولي حبيب. يكرهونا ما يبغوناش. غادي نرسل. دخلت نشري قش في وقت الصلاة، الناس مخلين حوانيتهم ورايحين يصلوا. طاكسي ركبت معاه جزائري، ايا قلت صاي انا عاشي في الدبزه معاه جزائري هو، والله ما نتخلص عليك اودي، انا نحلف ولا هو يحلف. وبداو اهل الجزائر نبغوكم، هذه غير الدولة بيناتهم، الله يسهل. صح ما عليناش، صح. سبحان الله، نقول لك حاجة، والله لا جاتني الدمعة. علاه ديروا هذه الفتنة؟ يكرهونا نكرهوهم، partout كاين المليح والقبيح. رحت خويا نصرف، اقسم لك بالله ماشي واحد ولا زوج دايرين قران وقاعد بكتاب ويحفظ في القران normal، زعما ماشي قاعد هكا. قادر ندير لك فيديو على الدعاره، قادر ندير لك فيديو على الخماج، بصح على بالي ماشي عاجبك. غادي يعجبك هذا الفيديو، ماشي عاجبك اللي فيه الصح يا. بصح غادي نقول لك حاجة يا اخي العزيز، الدعاره partout كاين، الخماج partout كاين. هذيك طريق انا شفت بلي عندهم هنا touristes بزاف، راك فاهم؟ ها منا انا شفت باطيمات كاع نقيين، كاع مبنترين. اش غادي تقول لي دروك بعت بلادك؟ خلينا نحكوا صراحة، كاع نقيين، يخدموا على ال touristes، على النظرة عندهم، النظرة منا عندهم الواطه. ما شفت ناس يجروا بقرع تاع غاز، ما شفت والو، زعما هاد الصوالح منها. السلام عليكم. عمر الرايب ولا يولي حليب، وعمر المغربي ولا يولي حبيب. يكرهونا ما يبغوناش. غادي نرسل لكم فيديو نقول لكم صرالي. راني هنا في طنجه، هذه la قصبه تاعهم اللي ناس طنجه تعرفوها. هذه الدخلة، هذا port تاعكم، لا هذا ال port، ومنا بلايص الشابين تاعهم. هادو طاكسيات كبار يدو، وهادو طاكسيات تاعكم، لا الطاكسيات تاعكم. غادي نهضروا. Bon، شصرالي؟ بكرت نصلي في الجامع الفجر، الحمد لله الجامع معمر. دخلت نشري قش في وقت الصلاة، الناس مخلين حوانيتهم ورايحين يصلوا، راك فاهم؟ زعما كي يجي وقت الصلاة كاين حانوت ما لقيت فيه حتى واحد، علاه؟ دايرين كاميرا ويجيك message. Ça y est، دخلت الاحياء الشعبية كيما نقولوا، وين كاين حوانيت تاع قش هكا كيما نقولوا حنا عندنا مدينة جديدة، مش لا كادنات لا والو، كاميرا برا وحوانيت زعما برا تشوفهم شابين هنا في الداخل. صح، ركبت في طاكسي باش نروح لواحد البلاصة الناس طنجه يعرفوها، سموها كاسا باراطا، يبيعوا هنايا صوالح رخاص هكا كيما نقولوا مدينة جديدة تاعنا، القش وكاع. طاكسي ركبت معاه جزائري، ايا قلت صاي انا عاشي في الدبزه معاه جزائري هو، والله ما نتخلص عليك اودي، انا نحلف ولا هو يحلف. قلت له كيما نقولوا 2 اورو ونزلت، حشمت بولحيه هكا. قلت له وبدا اهل الجزائر نبغوكم، هذه غير الدولة بيناتهم، الله يسهل. صح ما عليناش. صح، هذه على هذا الفيديو اللي نديره. صرات لي اليوم ثاني، اليوم ثاني ركبت في طاكسي، جات في خاطري بقى لي نهار ونروح زعما نروح، قلت نروح نحمم. ركبت في طاكسي ثاني، قلت له ديني الحمام. مين خويا؟ جزائري، واه والله ما نخلص عليك. جابني ما باش يخلص عليا. ركب معنا طاكسي كيما تاع بلادي، يجي يركب معاك واحد هكا وكاع، يركب معنا واحد اخر، قال له هكا نهضروا، قال له هذا اخونا من الجزائر. جزائري اوه قارع هاك خلص تاعي، قال له وزيد خلص تاعه، قال له لا صاي ماشي نخلص عليه، قال له لا وخلص تاعي وخلص تاعه. سبحان الله، نقول لك حاجة، والله لا جاتني الدمعة. علاه ديروا هذه الفتنة؟ يكرهونا نكرهوهم، partout كاين المليح والقبيح، partout كاين مليح وقبيح. دخلت نصرف هنا، عندهم الصرف ما عندهمش كيما احنا عندنا في البلاد، تروح وين صاحبي يبيعوا l'euro وتروح هكا، لا عندهم حوانيت spécial تاع صرف، تروح هكا من عند الدولة direct، الدولة دايرت لهم les tasses، تروح تصرف وفي كل بلاصة كاين و la sécurité وكاع. رحت خويا نصرف، اقسم لك بالله ماشي واحد ولا زوج دايرين قران وقاعد بكتاب ويحفظ في القران normal، زعما ماشي قاعد هكا. قادر ندير لك فيديو على الدعاره، قادر ندير لك فيديو على الخماج، بصح على بالي ماشي عاجبك. غادي يعجبك هذا الفيديو، ماشي عاجبك اللي فيه الصح يا. بصح غادي نقول لك حاجة يا اخي العزيز، الدعاره partout كاين، الخماج partout كاين. هذيك الطريق انا شفت بلي عندهم هنا touristes بزاف، راك فاهمني؟ عندهم بزاف اسبانيول، بزاف les Allemands، بزاف دايرين لهم les spécial تاعهم، الله يسهل عليهم الدولة تاعهم. انا نقول لك الشعب كيعاملني و l'expérience تاعي معاه، راك فاهمني؟ والحمد لله رانا نقولوا كلمة الحق، وما رانا لا نكذبوا لا نزيدوا عليهم لا يزيدوا علينا. انا ثاني كي كنت في البلاد mais ما حوستو كاع، كنت نقول المغاربة يكرهونا، حنا خير منهم. فاش حنا بيناتنا ثاني ندابزو كيما هما بيناتهم ندابزو، كاين كره بيناتنا كيما كاين كره بيناتهم. بصح كاين، انا ما نكذبش عليك، يبغونا. انا نقول لك حاجة، كاين واحد الشيره ركبت معنا ثاني هكا انا وما سمعتنا نهضروا لهجه ها جزائريين، واه يقولوا باللي تكرهونا. شكون قال؟ يقولوا كي هضرنا معاها اسمح لنا ولا ما زعما. اش غادي نقول لك يا اخي العزيز؟ الله يهدينا. والله هادو راهم يديروا فتنة، هادو تاع التيك توك، والله غير خطونا. ودخلتوها هذه، لا، هذا حسن يرقص لهم، داروها بالعاني، عندهم بناء فوضوي. ها منا انا شفت باطيمات كاع نقيين، كاع مبنترين. اش غتقول لي دروك بحت بلادك؟ خلينا نحكوا صراحه، كاع نقيين، يخدموا على ال tourisme، على النظره، عندهم النظرة منا، عندهم الواطه. ما شفت ناس يجروا بقرع تاع غاز، ما شفت والو. زعما هاد الصوالح منا كاين بالك. سبحان الله. هذا هذا غادي نقول لك يا اخي العزيز، غادي شوف ما شاء الله. شوف يا اخويا، والله ما نكذب عليك، الكلاب في اسبانيا des fois كي نجي فايت عليهم ينبحوا عليا، والله عشان نخدم repartidor. سمحوا لي طولت عليكم. الكلاب ينبحوا عليا. جيت هنا، نقسم لك بالله كي شفت كلب قلت الرب العالي، هادو les bâtards، هذه bâtards دايرين له هنا واحد حاجة صفراء زعما من عند الدوله، دايرين له اللبره وكاع ومخليناه برا باش ما يقتلوش. bâtard فاتح حدايا، ما يأذيني ما والو. والله لا الكلاب في اسبانيا ينبحوا عليا هنا، حتى كم من باع عليه. هالك سبحان الله، هالك ها الحمام. ها شو غادي نقول لكم؟ الله يهدينا، واللي يبغى الفتنة يطلع لكم تاعه بالفتنه. انا ما نحوس لا compte يطلع لي ولا ماذا بيا تخرجوا كاع ما تابونوش، راك فاهمني؟ بصح كلمة الحق خويا تنقال، ما يكرهونا ما نكرهوهم، في بعضنا بعض ثاني كاين كره. شا باغي دير؟ الله غالب يا خويا. كيما كاين فئة اللي ما خرجوش، ما فواياجوش، ما حوسوش، غير يهضروا هكا. ايا والله يهدينا. واش غادي نقول لك يا اخويا؟ واني نهضر لك من عين المكان، كيما نقول لك، ماشي من البلاد نهضر لك ولا في اسبانيا عاشر زوج عام غاربه. نهضر لك راني هنا وعندهم ونهضر لك.